السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط. واليوم نتكلم عن الصراع التركي مع حزب العمال الكردستاني التركي، ولكن ساحة هذه الصراع هي شمال العراق. لماذا تواجد حزب العمال الكردستاني في شمال العراق وبالتالي أدى إلى ملاحقته من قبل تركيا وقصف شمال العراق؟ وما هي آخر أحداث القصف التي قامت بها تركيا تحديدا يوم أمس عندما استهدفت بعض المناطق العراقية أو منتجع سياحي عراقي شمال مدينة زاخو في محافظة إدهوك؟ نساء وأطفال قتلى وجرحى جراء قصف تركي استهدف منتجعا سياحيا في محافظة إدهوك شمال العراق. الحكومة العراقية تتقدم بشكوى إلى مجلس الأمن بشأن الهجوم التركي في إدهوك وتستدعي سفيرها في أنقرة. الخارجية التركية تقول نحن نقف ضد الهجمات التي تستهدف المدنيين، وتركيا تتخذ كل الإجراءات لتجنب سقوط ضحايا مدنيين في عمليات مكافحة الإرهاب، أي معنى ذلك أنها تنفي علاقتها بالقصف الذي طال المنتجع السياحي شمال مدينة زاخو العراقية. رئيس الوزراء العراقي الكاظمي يقول نحتفظ بحقنا الكامل في الرد على الاعتداءات التركية ونحمل أنقرة كل تبعات التصعيد. وزير خارجية تركيا أحمد داودوغلو يقول أن تركيا لم تنفذ هجوما على مدنيين في محافظة دهوك العراقية، وكل ذلك يتنافى مع المعطيات والصور التي وإضافة إلى الشهود الذين كانوا متواجدين في المنطقة أكدوا أن القصف كان مدفعيا من قبل المناطق التي تتواجد فيها القوات التركية. إذن هذه مناطق شمال العراق، وتواجد الحزب العمال الكردستاني التركي يعود إلى تسعينيات القرن الماضي عندما انسحب الجيش العراقي من المناطق الشمالية ومن إقليم كردستان بعد عام 1991، أدى إلى سيطرة الأحزاب الكردية المتمثلة بالحزب الديمقراطي الكردستاني، حزب البرزاني، وكذلك حزب الاتحاد الوطني الكردستاني، حزب الطلباني. ولكن بعد عام 1995 وبعد مفاوضات ما بين الحكومة التركية وحزب العمال الكردستاني التركي البكك، قاموا بإجلاء أو إخلاء القوات التابعة للعمال الكردستاني إلى مناطق شمال العراق. والسؤال هو الآن لماذا سمحت الأحزاب الكردية بتواجد هذا الحزب ومقاتليه في شمال العراق، والآن يطالبون الحكومة العراقية بإخراج هذه القوات التركية الكردية من شمال العراق، إضافة إلى التدخلات الكردية أو التركية وتواجد قواعد عسكرية تركية في شمال العراق، علما أن الأحزاب الكردية لا تسمح لأي جندي عراقي يدخل إلى مناطق شمال العراق. هنا نضع علامة استفهام كبيرة. نعود إلى القصف الذي حدث يوم أمس، ولكن قبل هذا القصف وبعد العمليات العسكرية التي قامت بها تركيا في شمال العراق والتي أسمتها بعمليات المخلب، سواء المخلب الأولى أسمتها مخلب النسر عام 2019 ومخلب النمر 2020 ومخلب البرق عام 2021، وأخيرا عملية طفل المخلب التي نفذتها في قبل عدة أشهر عام 2022، وكل ذلك مستهدفة تواجد حزب العمال الكردستاني التركي في شمال العراق والذي تعتبره منظمة إرهابية، بينما القوات الكردية المتمثلة بالبيشمركة سواء التابعة للبرزاني أو الطلباني تتدخل، وخصوصا الاتحاد الوطني أو الحزب الديمقراطي الكردستاني التابع للبرزاني يقف إلى جانب القوات التركية في عمليات ضرب حزب العمال الكردستاني التركي في شمال العراق. بسبب هذه التدخلات التركية أصبح لتركيا أكثر من 35 قاعدة عسكرية في شمال العراق منتشرة في كافة مناطق شمال العراق في محافظاته الثلاث دهوك وأربيل والسليمانية.
نعود إلى القصف الذي حدث يوم أمس شمال مدينة دوك، وتحديدا في قضاء زاخو وضمن قضاء زاخو ناحية كرني. ويوجد هناك منتجع سياحي. في الأيام الماضية كان هناك توافد للسياح العراقيين من وسط وجنوب العراق تجاه هذه المنطقة، وهي منطقة قريبة جدا من تواجد القوات التركية، والتي تسيطر على المناطق الجبلية شمال ناحية زاخو. ويبدو أن القوات التركية استهدفت هذه المجاميع السياحية ظانة أو تظن أنها مجاميع أو آليات أو سيارات تابعة لحزب العمال الكردستاني، وقد يكون هذا هو السبب، أو قد يكون يتم استهداف هذه المجامع من قبل حزب العمال الكردستاني التركي لكي يضع المسؤولية على القوات التركية. وحتى نعلم من هو المتسبب الحقيقي في هذا القصف ومقتل المدنيين، ننتظر التحقيقات التي من الممكن أن تجري، علما أن التحقيقات في العراق لا يوجد لديها نتائج أبدا. إذن هذا الذي حصل، قصف سواء من تركيا أو من حزب العمال الكردستاني التركي تجاه قرية برخ أو ناحية كرني أدى إلى سقوط عدد من القتلى والجرحى في هذه القرية. السؤال هو الآن: ما هي الإجراءات التي من الممكن أن تتخذ من القوات العراقية والحكومة العراقية؟ هل ستكتفي بالتنديد والشجب وتقديم شكاوي للأمم المتحدة، أم سيكون هناك إجراءات عسكرية؟ وكذلك بالنسبة لبيشمركة البارزاني، هل ستقف هذه المرة ضد القوات التركية، أم كالعادة ستقف إلى جانب القوات التركية ضد حزب العمال الكردستاني؟ شمال العراق أصبح ساحة لصراعات تركية سواء من القوات التركية أو العمال الأتراك. إلى متى ينتهي هذا التدخل في شمال العراق؟ هذا السؤال نترك الإجابة عليه للأسابيع أو الأشهر أو قد تكون السنين المقبلة. في الختام، لا تنسوا دعمكم للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحروب، سواء في العراق أو شمال العراق أو في أي منطقة أخرى من مناطق العالم، من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.